لم يكن صباح هذا اليوم عادياً، بل استثنائياً بصورة مفجعة، حيث خسرت الأوساط الرياضية السورية عامة والسلوية خاصة أحد نجومها، باسل ريا، الذي توفي متأثراً بجراحه في إحدى مشافي بيروت بعد أن طالته يد الغدر لتكون النهاية لحياة الريا، لكنها ليست النهاية في قلب كل من أحبه. باسل ريا ابن 32 عاماً، عرفناه أحد أبرز لاعبي كرة السلة السورية منذ التسعينات في صفوف الوحدة، وواحد من النجوم من توجوا بلقب البطولة الآسيوية عام 2003. لعب بصفوف المنتخب الوطني لعدة سنوات، وشارك في عدة محافل عربية وإقليمية، كما انضم لفريق قاسيون منذ عامين، وكان أحد أبرز من ساهموا في حصد أفضل النتائج بتاريخ نادي قاسيون السلوي. عشق كرة السلة كلاعب، وتابع بها كمدرب للفئات العمرية. باسل ريا، ستفتقدك الصالات والملاعب، وسيفتقدك كل من عرفك، لتبقى بذاكرة وقلوب كل من أحب الرياضة. جثمان اللاعب باسل ريا عاد من بيروت لأحد المشافي في دمشق ليلقي عليه الأصدقاء النظرة الأخيرة، على أن يوارى الثرى في مدينة جبلة يوم الجمعة. رحمة الله عليك، وألهم أهلك وأصدقائك الصبر والسلوان. باسل ما مات إن شاء الله، إن شاء الله باسل شهيد، وبتمنى أنه يلي قتل باسل يعرف أنه هي بلد حرام. البلد هي ما بيسوى أنه نجومها وأبطالها يموتوا بهالطريقة هي. نحن اليوم صرنا متهمين على طول بكل شيء، خلاص لازم البلد تخلص من أزمتها. هيك أبطال يروحوا، وهيك كتير شباب عم بيروحوا، ما بيجوز من الله. باسل شهيد وبطل، حيضل شهيد وبطل، وحيضل بذاكرة كل العالم وبكل الرياضيين. ما عندي شيء أقوله بليز، والله ما عندي شيء أقوله. باسل مو بس كان إنه رياضي، كان أكثر من أخ، صدقني كان أكثر من أخ وأكثر من صديق وأكثر من حبيب. يمكن بقول شغلة واحدة، يمكن الله لا يوفق كل مين كان بهالسبب اللي وصلنا له نحن، مو بس بباسل، بكل الشهداء اللي ماتت بسوريا. يعني باسل رفت الأخي الصغير، يعني أنا باسل أخي الصغير ما بتمنى يصير هيك بأي شاب سوري. هذا الزلمة ما أذى حدا، يعني أنا بعرفه تماما. أي حدا عم يحكي غير هالحديث هو غلطان 100%. هذا الشاب ما بيأذي طفل. شوف الأولاد اللي بحبوه بالمدرسة، شوف الفريق اللي كنا معه. ما بعرف شو بدي اقول لك، يعني انا هلا شفت المنظر لحتى عرفت شو اللي عم يصير بسوريا. عم تندبح سوريا، هذا بني ادم اندبح اليوم، في كثير ناس عم بتموت. بتمنى تكون ما بعرف، بتمنى روحه وتروح سدى. الله يرحمه بس، وان شاء الله نجعل مسواه الجنه، وان شاء الله شهيد باذن الله. بس هو علمنا السله وعلمنا كل شيء بالحياه، علمنا اياه هو كوتش باسل، الله يرحمه. ما بقدر اقول له شيء، كان اخي يعني، ما بقدر.